هذا الفيديو مهم خاصة للبنات الصغار اللي بتلاقيها مرهفة الإحساس، اللي بتحكي معك كلمتين على النت بتصير بتحبك فورا. انتبهوا، شوفوا كيف عم بيصير معنا بالفيديو هاد. دخلوا طلعانين على الأوتيل حتى يقضوا وقت عاطفي وممتع، طلعانين يعني تغمرهم السعادة. هون بلش ينزل مثل ما شايفين، بس نزل واحد بس ومعه شناطي كتير، شكلهم حاططهم في عباية، في معه شي تقيل بالشنطة ما بعرف شو هو. طبعا شكل الارتباك واضح عليه. مشي وطلع من الأوتيل.